السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم رانا رجعنا ان شاء الله، راح نحضروا على موضوع اللي يهم جميع الناس. بدون اطاله راح نبداو في موضوع اليوم، واللي هو ما هي الجامعات اللي تقبل بسهوله. الحقيقه ما كاش جامعه تقبل بسهوله وجامعه اخرى ما تقبلش. يعني لا سيليكتيفيتي هذه يعني خاصه بشاك يونيفرسيتي وشاك ريسبونسابل. دونك بالنسبه لي انا ما كانش جامعه تقبل بسهوله، وراح نعطيكم في هذا الفيديو ان شاء الله التفسيرات علاش بالنسبه ليا ما كانش جامعه تقبل بسهوله، وراح نشرح لكم ايضا واش هما يعني لي زاستوس اللي راح ديروهم ويعاونوكم باش اسيوريو يعني القبول تاعكم. اولا كيف يتم القبول؟ يعني هذه هي لا كيسيون اللي لازم تفهموها. يعني اول حاجه لازم تفهموها يعني كيف يتم القبول، باش تعرفوا كيفاش تتعاملوا مع الامور باش يتم قبولكم. دونك القبول في الجامعات هنايا كيفاش يصرى؟ لما تكونوا يعني لما تدفعوا الطلب، لما تدفعوا الطلب التسجيل، يعني هذو الملفات راح يتجمعوا عند الجامعة، وبعد يعني راح تكون فيه لجنة، يكون فيه يعني اجتماع لجنة اللي راح يكون فيه لو ريسبونسابل، يعني مسؤول تاع لا فورماسيون هذه اللي راكم مخيرها. راح يكون فيه لجنة، يعني مسؤول ما يكونش وحده، يكونوا معاه لجنة من الاشخاص من الجامعة واساتذة يعني معاه اللي كانين معاه في هذا التخصص، وراح يجتمعوا يشوفوا الملفات، وبعدين راح يكلاسوا، يعني راح يرتبوا ترتيب الملفات حسب يعني المعايير اللي راح واضعينها، والمعايير هذه اللي راح تجدونها يعني في قبل اختيار تخصص. يعني شك تخصص، كل تخصص اذا دخلتوا يعني في الموقع تاع الانترنت، يعني تاع الموقع تاع الجامعه، وبحثتوا عن التخصص، راح تلقاو المعايير. هذيك المعايير يعني باختصار نضع لكم مثال، يعني مثال يعني في البيولوجيا. يعني في البيولوجيا كنت حاب دير ماستر في الجينيتيك. ماستر في الجينيتيك راح يطلبوا عنك يكون عندك يعني تكون ديجا درست يعني بيولوجي موليكولير، تكون درست فيزيولوجي، تكون درست شي با بيولوجي سيلولير. بعض الدروس اللي لازم تكون ديجا عندك سوابق يعني عندها، يعني تكون ديجا فاهم هذه الدروس وتكون مفاليديهم. دونك هما راح يدرسوا الملفات حسب المعايير، يعني يقول لك لي فوالا هاد الاشخاص يعني درسوا هاد الدروس ولا ما درسوهمش، وراح يديروا ايضا يعني يدخلوا في بعض التفاصيل، يعني المستوى تاع اللغه، اسكو هذا عنده مستوى افضل وعنده نقاط مليحه. وعلى كل حال راح يرتبوا الملفات. لما يرتبوا الملفات يختاروا يعني حسب العدد اللي حابين هما حابين باغ اكزومبل 20 طالب، راح يديروا 20 الاولى، يعني 20 الاولى اللي في الاخر. دونك هذه هي الطريقه اللي يتم بها اختيار يونيفرسيتي، وشاك ريسبونسابل هو مسؤول على المعايير اللي راح يديرها وعلى لي دات اللي راح حابهم، وهو اللي قرر ياخذ هذا الشخص ولا ما ياخذه. دونك فوالا. وفي بعض الحالات يعني وين الجامعه يعني تطلب من المسؤولين عدد يعني مينيموم، تقول لهم مينيموم، قال اذا حاب تفتح هذا التخصص باغ اكزومبل، هذا التخصص لازم لك مينيموم 10 طلاب، والماكسيموم يكون ايضا حسب المسؤول، ماكسيموم 30 20 40 حسب المستوى. يعني في الماستر يبدا ينقصوا عدد الاماكن، وايضا يعني حسب يعني تخصص، كاين بيولوجيا والانفورماتيكس ولا الاخرين، يعني كل واحد وكيفاش، كل واحد والمعايير هذه يديرها، كل مسؤول يدير معايير تاعها الخاصه. في بعض الحالات لما الجامعه تطلب مينيموم، يعني طلاب، يعني قال لازمني 10 باش نفتح لك التخصص، والمسؤول يكون عنده 15 طلب فقط، يعني راح يقبل 10، وذوك 10 ولا 15 راح يقبلهم بسهولة. لكن في بعض التخصصات وين المسؤول يكون عنده يعني هو ماكسيموم قال 20 طالب، ويكون عليه 200 طلب، يعني راح من ال 200 راح يدي 10%. يعني في هذه الحالة راح يكون الاختيار صعب. كان بزاف ناس اللي راهم يقولوا لي خاصنا الجامعات اللي تقبل بسهولة.
ما نطيقش نقول لك جامعه تقبل بسهوله، لان الجامعه فيها مئات التخصصات، يعني مينيموم 100 تخصصات، وهذه التخصصات كل تخصص عنده مسؤول تاعو، وكل مسؤول عنده المعايير نتاعو. يعني ما نطيقش نقول لك انا باغ اكزومبل جامعه بوردو تقبل بسهوله. ممكن جامعه بوردو في تخصص لغات ولا تخصص سي با تخصص اقتصاد تقبل بسهوله، يعني المسؤول تاع الماستر تاع الاقتصاد يقبل بسهوله، لكن المسؤول تاع الماستر انفورماتيك يقبل بصعوبه. يعني هذه امر يعني متوقع وامر يعني عادي جدا. المهم يا جماعه، انا لحقنا للنصف الثاني من الفيديو اللي راح نعطيكم فيه بعض يعني الاساليب وبعض يعني الطرق والخطوات اللي لازم تمشوا عليها باش تضمنوا على الاقل يكون عندكم اختيار، يعني يكون يوقع عليكم الاختيار من المسؤول. اول نقطه هي يجب اختيار الجامعات بعنايه وما يكونش اختيار عشوائي. كاين كاتالوج في الكامبوس فرانس اللي دايرين فيه كل التخصصات، اللي يعني تخصصات الجامعات كونيكتي، يعني اللي هما متصلين بالكامبوس فرانس. لما تجد تخصصات مش تجد تخصص من الاسم فقط تروح تختاره، الاسم فقط ليس كافي. واش تدير؟ تاخذ الاسم التخصص، تبحث في اي جامعه، تبحث عن الدروس الذي يدرسونها، تبحث عن واش هما المعايير، يعني الكريتير اللي راه دايرهم المسؤول من اجل القبول. كل هذا تاخذهم في عين الاعتبار، وتشوف انت اسكو باغ اكزومبل الا هم طالبين انك تكون دارس دروس، وتشوف انت الدروس اسكو هذو قريتهم ولا ما قريتهمش، اسكو المسؤول راه يطلب نيفو بي 2 في التي سي اف ولا باغ اكزومبل اسكو عندك لو بي 2. صدير لازم تكون عندك كامل هذوك المعايير. الا ما كانش عندك هذوك المعايير ما كان له تختار هذا التخصص. نقطة أخرى وهي الاتصال بالمسؤول، يعني نيزيتي با، يعني ما تتردوش في أي لحظة باش تتصلوا بالمسؤول، لأن المسؤول هو اللي يقدر يجاوبكم على التساؤلات تاعكم. يعني أنا أحيانا يعني تصلني بعض الأسئلة اللي فريمون هذه الأسئلة لازم تكون للمسؤول تاع التخصص. تبعث للمسؤول، يعني المسؤول كل تخصص عنده مسؤول ويضع الايميل تاعو، انت تاخذ الايميل تبعث له ايميل ما يكونش طويل، ما يكونش اسئله يعني صامته بزاف، لازم تكون اسئله يعني سيبلي كيما نقولوا. قال انا حاب انا فوالا انا درست باغ اكزومبل، خاصه لما يكون غي اورينتاسيون اختصاص اخر راك تختاره، يعني واش هما لي كريتير اللي تطلبوهم باش نكون مقبول في الماستر تاعكم، ويسيو ثاني باش تشكروا الماستر. قال انا الماستر تاعك عجبني والدروس يعني عجبتني وكا، وهو راح ان شاء الله يرد لكم في الايميل، يعني جينيرالمون يردوا حتى لو كان بعض الايام، يومين 3 ايام او اسبوع، مي يرد لكم ان شاء الله، وتكون الاجابه تاعه هما اللي تبازوا عليها. يعني انا ما نقدرش نعرف كل الجامعات وما نقدرش نعرف كل المسؤولين، يعني ونعرف كيفاش يخموا باش نقول لك اسكو غادي تكون مقبول ولا لا. جماعه بزاف يعني يعطوني الاختيارات اللي داروهم، يعني يعطيني انا بريميو كرون يقول لي اختاريت هذه وهذه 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 الجامعه، واش رايك؟ يعني ما نقدرش نقول لكم واش رايي، ولا صعب جدا يعني باش نعطيك واش رايي. نقطة أخرى هي ثاني أيضا شوفوا لي لو بورسونتاج تاع لي زيتيديون إترونجي في ديك الجامعة. يعني لما تحبس تختار جامعة باغ اكزومبل جامعة بوردو ولا باري ولا أي جامعة، لازم تروح تشوف يعني نسبة الطلاب الأجانب. يعني كاين واحد الجامعات اللي هما يحبوا يكونوا الطلاب تاعهم يكونوا من الطلاب الفرنسيين، وشي عادي يعني من حقهم. يعني يكون يعني كاين بعض الجامعات يكون لو بورسونتاج يكون 20%، واحد يكون 30%، واحد يكون 10%، كل واحد وكيف. يعني حاولوا تشوفوا يعني هذا النقطة. نقطة أخرى هي المدن. يعني لما تختاروا المدن والجامعات يعني حسب المدن، ايفيتيو المدن الكبرى. يعني المدن الكبرى وخاصة في الجنوب، مدن الجنوب يعني مطلوبة كثير من الفرنسيين. يعني كل الفرنسيين اللي هما في الشمال همهم الوحيد أنهم يروحوا للجنوب، يعني المناخ مناسب، شمس، حرارة، يعني هما كلهم يحبوا يروحوا للجنوب. دونك لما يكون اختيار تاعكم يعني حاولوا أنكم تختاروا مدن متوسطة، مدن
اللي فيها الجامعات تقبل اكثر طلاب اجانب، ويكون يعني اختيار تاعكم يكون حول التخصص بحد ذاته، يعني ما يكونش التخصص حول، ما يكونش اختيار بالنسبه للغير، يعني ما يكونش اختيار يعني اختاريت انايا مدينه لان يكون عندك صاحبك ولا يكون عندك يعني واحد من العائله هناك، يعني الا اذا يعني كنت في حاله فريمون محتاج انك تكون في ذيك المدينه، لانه صاحبك ولا العائله تاعك ولا يعني يكون راح يساعدك، يعني يكون عنده دعم كبير. في هذه الحاله نعم يعني تختار، لكن تختار جامعه فقط باش تكون قرب ولا صاحبك ولا قرب يعني صديقك، يعني حاولوا تجنب هذه بعض الاخطاء. النقطه الاخيره نعم اللي لحقنا لها الان هي كتابة الرسالة التحفيزية، لا ليتر دو موتيفاسيون. لا ليتر دو موتيفاسيون بالك تاخذ شطر كبير من القبول. لا ليتر دو موتيفاسيون لما تكتبوا لا ليتر دو موتيفاسيون لازم تعبروا فيها عن اخترتوا هذا التخصص وعلاش خيرتوا من بين كل التخصصات الأخرى ومن بين كل الجامعات الأخرى، يعني تهضر على روحك وتهضر على لو بروجي بيرسونيل تاعك، يعني هذه الدروس اللي راح تقراهم وهذا التخصص اللي راح ديره واش راح يزيدك في نفسك انت، وتهضر على لو بروجي بروفيسيونيل ولا لو بروجي دو فيتور، يعني هذا التخصص واش راح يسمع لك تخدم في المستقبل. ما تكتبوش رساله تحفيزيه واحده لجميع التخصصات. كي تقرا لا فورماسيون تقرا لا ديسكريبسيون تاع لا فورماسيون راح تعرف واش يقراو في هاد لا فورماسيون، وكي دير لا ليتر دو موتيفاسيون تاعكم تدو بعض الكلمات اللي مو كلي هادو دخلوهم في لا ليتر دو موتيفاسيون باش يحس بلي لا ليتر دو موتيفاسيون اللي سيبلي لهاد لا فورماسيون. ما يشوف ويقرا هاد لا ليتر دو موتيفاسيون يفهم انك درست وانك بحثت على التخصص هذا وانك فريمون راك حاب تقرا هذا التخصص. جماعه وصلنا لنهايه هذا الفيديو. في الخاتمه حاب نقول لكم برك باللي الفكره هذه تاع يونيفرسيتي سيليكتيف ونون سيليكتيف تنحوها من بالكم، نحو من بالكم هذه تاع نحوش وحده سهله. لازم فريمون كي تحب تقرا في يونيفرسيتي ولا حاب تقرا في تال فورماسيون لازم فريمون تكون تحب هذيك لا فورماسيون، ماشي درتها انهم قالوا لكم برك يونيفرسيتي سهله. اذا كان الجامعه تطلب يعني معايير لازم نتوما تطلعوا في المعايير تاعكم باش يكونوا حسب المطلوب. يعني فوالا جماعه خليكم في الامان، تهلاو في روحكم، وفيديو قادم ان شاء الله نتلاقاو. سلام بيس.